هذا الشعب شلون حكمه صدام حسين. اقسم بالله بالقران رجال، قسما بالله صدام حسين رجال اللي حكم هيك شعب 30 سنة، رجلي على الستة هيك طامغه طمغ. بالقران بالقران صدام حسين رجال، واعتذر له بالقران. يا ابو عدي، يا صدام حسين، هذا بث مباشر، انت بقبرك اسمعني، اني لطيف يحيى اعتذر لك عن اي يوم عارضتك. بشرفي انت كنت رجال اللي كنت دايس على راسهم، اقسم بالله صدق انت رجل يا صدام حسين. ومن الان اعلن، عار علي اذا ظل الشيعي. اضربوني باحذيتكم اذا قلت شيعي بعد الان. واعلن اني الذي ولا واحد من دول الخريع، ولا واحد، يعني بدأوها مقتدى بكل المراجع، بالخزعلي، بالمالكي، كان اسمه جواد الجبان. انا الوحيد بس وياي للامانة فايق الشيخ علي. صدام حسين، واكررها، وهو بالحكم اطلع واعترض وادافع عن الشيعة. اعتذر ونادم عن كل كلمة ايجابية قلتها بيكم، واعتذر لك يا صدام حسين ورحمك الله. والله كنت ما تهم، والله العظيم، بس انت.